أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت جئت لك وغلقت الأبواب وقالت جئت لك وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت ائت لك قال وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله قال معاذ الله حاجة حلوة. وراودته
هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال وقالت هيت لك قال معاذ الله وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا